وشوية هاي شوية ليمون. ليمون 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 وياها. روح. محمد، انا من عشاق الطين الخاوه، اريدك تسوي لي بيها صلصه كون اغمس بالطين الخاوه واكلها، لان من اكله واحدة يوقف هنا ما ينبلع. هذا طابوق. والله مو طابوق. إيه؟ هذا طين خاوه، سوي لي بيها صلصه. تريد حامضه لو حلوة؟ حامضه حلوه. هذا هو، حامضه حلوه. بداية ايش راح تضيف؟ عموري، اول شيء تمر هند. بالبداية تمر الهند، هذا الدبس الرمان راح تضيف. عمر، شوية صماق. شوية صماق. تسوي. عمور، هاي نخلط المكونات هيك، ها. هسه نخبط المكونات كليتها، بس تجيب جيب والله خل نذوق. تعال تعال تعال، اوقف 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 اوقف. شنو؟ اوقف، تعال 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 تعال. شوية هاي شوية ليمون. ليمون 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 وياها. روح. طيب لا لا عموري. ضروري عشاق الطين القهوة بتاكلون هاي الأكلة. والله طيب. ليمون ليمون ليمون. هاك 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 هاك. قولي بالتعليقات كم شخص ياكل الطين الخاوه؟ بالمناسبة اكو هواية ناس ياكلون طين الخاوه، وانصحكم بهاي الصلصه كلش طيبة ويا طين الخاوه.